ألف حاجة على بعضها. تاخد العربية طريق الصحراوي تقف عند الكيلو 5200. عارفه؟ عارفه ده أنا حافظه صم. يا رب إيدك تشال. بص هي رحلات صفة اللبن بتطلع من هنا برضو؟ لا ما بتطلعش. واهدى بقى اهدى. عايز ارجع يعني اطرش بالتعبير البلدي استنطق. جرأة حلوة جرأة حلوة مفيش كلام، بس زي ما سيد شيبة الله يرحمه ما كان بيقول اروح ما بعدك روح. نسيت الوش ده، عارفه ليه؟ لان النضاره واكله نص وشي. بس انا هفكرك. انا رايح فين؟ انا راجع تاني. داخله لكم دور، عايشه لكم دور، واصحابها طابور. وهتدفعوا هتدفعوا. بقول اهو هتدفع يعني هتدفع. اسود انت قصد حضرتك انك كنت بتزن. جيب خرابي. الله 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 الله. روعه يا ابني روعه. I will look for you. I will find you. And I will kill you. طب عمو حماده عنده بطه بتعمل كده اهو. عايز ارجع يعني اطرش بالتعبير البلدي استنطق. شبي شيشة تفاح. شيشة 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 نو صدر منفش. عايز اقف. وطن يعني حضن، حضن بلدنا هو الوطن. انا عمدة نادي تاليان حاليا يعني الاصول. طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. بحبكم قوي. خمسه مواد، خمسه ونيو، خمسه يلا بقى. وايوه بقى. اه ياما. الو فتحت عليا التليفون ليه؟ هو في ايه ياما؟ ما فتحت عليك التليفون، انا اللي فتحت عليك الحمام. والله العظيم انت نجم 100%. طب على طلع الشده رافين عليك كده برضو يا قمر توعدني عالسهر. كده برضو يا قمر توعدني عالسهر. كده انا خدت الضربة بجد، انا خدت الضربة بجد، انا خدت الضربة بجد، انا خدت الضربة بجد. شو شو ودي يا ود ولي يا ول حلو حلو من طرف اخوك اللمبي. يرفع من هناك هيلة من كريم زياني. صعبة هيلة ممتازة. ولا لا يا بابا يا بابا. الله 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 الله. طب عمو حمادة عنده بطة بتعمل كده اهو. يعني لكم يا بابا صباح الفل. صباح هادي. صباحك جاي على هادي. صباح مليان امل وحنان. صباحه جديد ومش عادي. انت هتستهبل في ايه يا شريف؟ شبي شيشة تفاح. شيشة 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 نو صدر منفش. عايز اقف. الكيس بيولد الكيف يا سبزجنجي. بس انا زعلان منك يا حاج امين. هو زعلان منك عشان انت قلت لي ان احنا غلابه. ما قلتليش ان احنا غلابه قوي. طبعا نسيت الوش ده، عارفه ليه؟ لان النضاره واكله نص وشي. بس انا هفكرك. I will look for you. I will find you. And I will kill you.